هل مررت يوما بلحظة تمنيت فيها أن يكون كل ما تراه مجرد حلم، أن تستيقظ فجأة فتكتشف أن ذلك الرعب لم يكن حقيقيا؟ هذا تماما ما كانت تمر به كيرما في تلك اللحظة. كانت محاصرة وسط قطيع من الضباع الممسوخة، ضباع ضخمة بعضها يفوقها حجما، عيونها الجائعة تحدق بها ولعابها يسيل وكأنها تنظر إلى فريسة انتهى أمرها. بدأت كيرما تتراجع ببطء، خطوة ثم أخرى، لكنها فجأة توقفت. لم يعد هناك مجال للتراجع، لقد وصلت إلى حافة الجبل وخلفها واد سحيق. أسندت ظهرها إلى صخرة ضخمة لتمنع أي هجوم من الخلف، وأمسكت سيفها بقوة، لكن الضباع لا تقاتل فرادى، وكعادتها هجمت دفعة واحدة. قفز أول ضبع نحوها مباشرة، رفعت سيفها وضربته ضربة واحدة فانفصل رأسه عن جسده. لكن قبل أن تسقط الجثة باغتها الثاني، لكمته بكل قوة فسقط مبتعدا. لكن قبل أن يهوي إلى الوادي مر مخلبه على ذراعها، جرح عميق شق ذراعها، وقبل أن تلتقط أنفاسها انقض الثالث، فتح فكيه وكاد أن يطبق على ذراعها، لكنها رفعت سيفها في اللحظة الأخيرة فانطبق فكه على النصل بدلا من ذراعها. أصبح السيف عالقا بين فكيه، وبينما كانت تحاول سحبه بدأت بقية الضباع تقترب ببطء بحذر ولعابها يسيل. كانت اللحظة الأخيرة تقترب، وفجأة اهتزت الأرض هزة عنيفة أوقفت الجميع، حتى الضباع أصابها الذعر. ساد التوتر ثوان قليلة ثم توقفت الهزة، وما إن عاد السكون حتى قفز ضبع آخر نحوها. هذه المرة لم يكن لديها ما تدافع به، سيفها عالق في فم أحد الضباع وذراعها الأخرى تنزف. اقترب الضبع بسرعة، أنيابه تتجه مباشرة نحوها، لكن قبل أن يصل ارتطمت به صخرة هائلة قذفته بقوة ليسقط نحو المنحدر. شهقت كيرما والتفتت بسرعة، وهناك وقف غول عملاق ضخم إلى حد مرعب يفوقها طولا ب2 كاملين. كان يقف بثبات يحمل هراوة ضخمة بيديه. إنه نورغالد.
بدأ نورغالد يلوح بهراوته، يشد قبضته بقوة وعيناه تشتعلان. وفي تلك اللحظة تجمدت كيرما لثوان، وعادت بها الذاكرة إلى ذلك اليوم حين كانت طفلة يوم وصل نورغالد إلى جنوب النهر. يومها كان مجرد فتى ضخم، لكنه واجه قائد الحرس وهزمه. تذكرت كيف وقفت مبهورة بقوته، وكيف توسلت لوالدها ألا يؤذوه. ذلك المشهد لم يمحى من ذاكرتها، وكذلك لم يمحى من ذاكرته هو، حفيد بنات الثقب الأسود. تعرف عليها رغم مرور ما يقارب 130 عاما. عاد الحاضر بقسوة، واستنفرت الطباع فور رؤيته، لكن الصدمة لم تكن في حضوره بل فيما فعله. بدأ يتكلم، صوته لم يكن بشريا بل أشبه بهمهمات الضباع. كان يخاطب وكأنه واحد منهم، ولا عجب، فهو ابن بيلا مروضة الوحوش. ذكريات أمه لم تكن مجرد صور بل مهارات ولغات، لغات الحيوانات. بدأت الضباع تصدر أصواتا مقابلة غاضبة حادة، وكأنهم يتجادلون معه، وكأنه يقول لهم اتركوا الفتاة، وكأنهم يردون لا شأن لك، هذه فريستنا. زفر نورغالد بضيق وقال بصوت منخفض: لا فائدة من النقاش معكم. ثم أضاف: كل هذه السنوات ولم نتعلم لغة التفاهم. وفي اللحظة التالية اندفع كالإعصار، بدأت هراوته تهوي تحطم الرؤوس، لكن الموقف كان خطيرا، الضباع كثيرة وضخمة. فاندفعت كيرما أيضا، وقفت إلى جانبه، أسندت ظهرها إلى ظهره، وبدأ صراع وحشي. رؤوس تتطاير، دماء تنفجر، وجراح من الطرفين. فجأة وسط الفوضى لم تدرك كيرما أنها تراجعت أكثر من اللازم. كانت تقف على حافة المنحدر، وفجأة انزلقت، صرخت وتمسكت بطرف الحافة. رآها نورغالد، اندفع نحوها ليساعدها، لكن ضبعا ضخما هجم عليه. استدار نورغالد وضربه بهراوته ضربة واحدة، تناثرت أشلاؤه، ثم زأر زئيرا هز المكان. اقترب ومد يده نحو كيرما، لكن الحافة بدأت تتشقق وانهارت، فسقطت كيرما. في اللحظة الأخيرة مد نورغالد ذراعه وأمسك بيدها. أصبحت تتأرجح، لكن إنقاذها لم يكن سهلا، فهي أيضا ضخمة، ولم يستطع استخدام كلتا يديه، لأن يده الأخرى كانت تمسك بالهراوة يحمي بها نفسه. وهنا استغلت الضباع الفرصة، هجموا من كل اتجاه. بدأ يصدهم، يضربهم، يبعدهم بيد واحدة، لكن أحدهم وصل، انقض على ساقه وغرس أنيابه فيها. عضة وحشية كادت أن تسحق ساقه. ركله نورغالد بقدمه الأخرى فابتعد، لكن الألم كان هائلا. صرخ صرخة مدوية ترددت في الجبال، ووصل صداها إلى جبال أخرى بعيدة. انهالت الضباع على نورغالد بقسوة تنهش وتندفع بلا رحمة. كان يتألم، لكن قبضته لم تترنح. من الأسفل رأت كيرما الألم في وجهه فصاحت: اتركني، اهتم بالضباع. ثم أضافت بقلق: إن بقيت هكذا سنموت معا. لكنه رفض، لم يترك يدها. أغمدت كيرما سيفها وحاولت أن تتسلق. رفعت يدها الأخرى لتتمسك بذراعه، لكن
يدها كانت مصابة، لم تستطع بقي على تلك الحالة بين الحياة والسقوط. وفجأة سقط رأس أحد الضباع في الوادي دون أن يشعروا بمن فعلها، ثم سقط رأس آخر، ثم ثالث. تجمدت الضباع لوهلة، ثم ظهر لونر. كان يلهث لكنه تحرك بسرعة خاطفة، وقف أمام نورغالد وحماه بجسده وقال وهو يلهث: يا رجل، صرختك كادت أن تثقب أذني. ثم ابتسم بخفة: لكنني استدللت بها على مكانك. ثم أضاف مسرعا: من حسن حظك أنني كنت قريبا. نظر إلى الضباع التي بدأت تهاجم وقال: هيا بسرعة، اسحبها. ثم صرخ: لن أصمد طويلا. اندفعت الضباع، لكن لونر كان يتحرك بسرعة مذهلة. صغر حجمه كان ميزة، ينزلق بينهم، يراوغ، لا يعتمد على سيفه فقط بل على جسده ورد فعله وقوته الكاملة. فهي ليالي البدر. بينما كان يشاغلهم، تمكن نورغالد من سحب كيرما، وأصبحوا ثلاثة، كل واحد منهم يمتلك قوة هائلة. واستمر الصراع الوحشي، ضربات، زئير، دماء. لكن هذه المرة بدأ ميزان القتال يميل. الضباع بدأت تضعف، وفجأة هبت ريح قوية، صفير حاد شق الهواء، وقبل أن يدركوا انقض نسر. إنه إيجل هبط كالصاعقة بمخالبه، أمسك ضبعا ورماه في الوادي، ثم آخر ثم آخر. بدأ الرعب ينتشر بين القطيع، فالضباع رغم شراستها ليست غبية، وتعرف متى تنسحب ومتى تتحول المعركة إلى خسارة جماعية. وخلال دقائق بدأ التراجع، ثم انسحب القطيع، اختفت الأصوات وساد الصمت، وانتهت المعركة الدامية بين الوحوش والبشر. التقط الجميع أنفاسهم بعد تلك المعركة الدامية. ساد صمت ثقيل لا يقطعه سوى صوت الرياح. التفت لونر نحو كيرما، ثم عاد ونظر إلى نورغالد وقال بابتسامة خفيفة: كنت أظنك وحيدا هنا، لم تخبرني أنك متزوج. احمرت وجنتا كيرما خجلا. نظر إليه نورغالد ببرود وقال: ومن قال لك أنني متزوج؟ أشار لونر نحوها وقال: إذن من هذه العملاقة الجميلة؟ التفت نورغالد إليها بتمعن ثم قال: أظنها ابنة ملك الغيلان الهجينة. ردت كيرما بثبات: بل شقيقته. ثم أضافت: والدي مات، وشقيقي الآن هو الملك. ثم نظرت إليه بعينين حادتين وقالت: لكن كما توقعت تمتلك قدرات غامضة. وتابعت: رغم أنك رأيتني مرة واحدة فقط، وكان ذلك منذ أكثر من 100 عام، وكنا حينها أطفالا. ثم قالت بهدوء: أخبرني والدي يومها أنك لست طبيعيا. وتوقفت لحظة ثم أكملت: وأنك تقرأ حتى المشاعر. نظر لونر إلى نورغالد باستغراب وقال: لدي سؤال يا نورغالد، هل لك صلة بالنجميين؟ أجابه نورغالد بهدوء: وبالقمريين أيضا. تجمد كل من لونر وكيرما في مكانهما. قالت كيرما بدهشة: إذن أنت غول هجين مثلنا. هز رأسه قليلا وقال: مختلف قليلا. ثم أضاف: لأنني أمتلك عرقا لن يروق لكما. نظر لونر إليه وقال:
أتقصد الشمسيين؟ وقبل أن يجيب قاطعهم صوت، قالت جلوريا وهي تقترب: غريب، كل هذا الهدوء في مكان كهذا؟ نظر نورغالد نحوها وقال: ومن هذه أيضا؟ أجابه لونر: الكهنة أخذوها ليقدموها قربانا فحررناها منهم، وخفت أن يبحثوا عنها فجئت بها إلى هنا. وتابع: هي شقيقة ملك الجبال شمال النهر. ثم ابتسم وقال: نحن ضيوف عندك يا نورغالد، ألن تستقبلنا؟ زفر نورغالد ببطء وقال: عشت وحيدا هنا منذ أن جئت. ثم نظر إليهم وأضاف: والآن أجد نفسي محاطا بالجميع. أدار ظهره وقال: هيا تعالوا معي. ثم حذرهم: لكن كونوا حذرين، فالطريق وعر وخطر. قال لونر بابتسامة: لن يكون وعرا في الجو. ثم التفت إلى جلوريا وقال: ما رأيك أن تجربي ركوب النسر؟ نظرت إليه بدهشة: لا بد أنك جننت. اقترب لونر من إيجل فعرفه النسر، وبدأ يحتك به بمنقاره. قال لها: تعالي لا تخافي. ثم أضاف بنبرة خفيفة: أظن من الأفضل أن نتركهما يتحدثان وحدهما. وقال ذلك وهو ينظر إلى كيرما مبتسما. فهم نورغالد المقصود وهمهم بشيء لإيجل. صعد لونر وجلوريا فوق النسر وقال لها: تمسكي بي جيدا. انطلق إيجل محلقا فوق الجبال واختفى في السماء. انطلق نورغالد يعرج على ساقه المصابة، وبجانبه كيرما تحمل يدها الجريحة وتسير بصمت. كانا يتجهان نحو القمة حيث كهف نورغالد. وخلال الطريق قال لها نورغالد: ما الذي أتى بك إلى هنا؟ ثم أضاف: لم يسبق لأحد أن تجرأ ودخل هذه المنطقة، فما الذي تغير؟ نظرت إليه كيرما وقالت: هم يخشون هذه الوحوش ويخشونك. نظر إليها وسأل: وأنت؟ أجابت بثبات: ربما أخشى الوحوش. ثم قالت وهي تنظر إليه مباشرة: لكنني لا أخشاك. وأكملت: لأنني أعرف أنك لست عدوا لي، وأعلم أنك تعرف أنني لست عدوة لك. ثم تنهدت وقالت: على أي حال الصيد أصبح قليلا في جبالنا ونحن نقترب من مجاعة. ثم نظرت حولها وأضافت: فجئت لأرى إمكانية الصيد هنا. سألها نورغالد: وماذا وجدت؟ أجابت بمرارة: سنكون فرائس بدل أن نكون صيادين. ثم توقفت لحظة وقالت: إلا إذا. نظر إليها وقال: إلا ماذا؟ قالت: إلا إذا أتينا كفرقة ضخمة عددها كاف ومنظمة. توقف نورغالد فجأة ثم قال ببرود: ومن قال لك أنني سأسمح لكم؟ ثم اشتد صوته: هل تظنين أنني سأسمح لكم بتحويل هذا المكان إلى جحيم كما فعلتم في جبالكم؟ نظرت إليه كيرما وقالت بهدوء: وهل ستقتلني إن رأيتني مرة أخرى هنا؟ لم يجب. عاد الصمت، لكن التوتر بقي معلقا في الهواء. وخلال الطريق صادفا قطيعا من الأيائل، تبادلا نظرة سريعة ثم تحركا بانسجام هجوم سريع وتمكنا من صيد أحدها. حملاه معا وتابعا طريقهما نحو الكهف. في السماء في الأعلى كانت جلوريا تمسك بلونر بقوة. في البداية كانت مرعوبة، لكن شيئا فشيئا تلاشى الخوف وحل مكانه الدهشة ثم السعادة. اتسعت عيناها وهي ترى الجبال من الأعلى، جمال لم تره من قبل. نظرت خلفها فرأت جبال قبيلتها شمال النهر، لكن لونر لم يكن ينظر هناك.
كانت عيناه في أماكن أخرى، عين نحو سيلسترا وعين نحو روثيكا، وكأن عقله في مكان آخر تماما. الوصول إلى الكهف كان هدفهم. اقتربوا من القمة، ثم هبط إيجل أمام بوابة الكهف. نزل لونر وغلوريا من على ظهره، وما إن دخلا سمعوا صوتا من الداخل: إيجل، أهذا أنت؟ ثم تابع الصوت: لماذا تركتني وحيدة وخرجت؟ ظهرت أريليا، تجمدت في مكانها ما إن رأت لونر، وتجمد هو أيضا حين رآها. نظر إليها بصدمة وقال: هل أنت أريليا؟ ثم أضاف ببطء: ابنة مالداريوس، أم أنني أتوهم؟ ارتعبت أريليا، فهذا هو قاتل أخيها. تراجعت خطوة وقالت بصوت متوتر: إذن كلام نورغالد صحيح، أنت هنا. نظرت غلوريا إلى لونر وقالت: هل تعرفان بعضكما؟ أجابها بهدوء: نوعا ما. ثم التفت نحو أريليا وسألها: لكن كيف التقيت بنورغالد؟ وفي تلك اللحظة دخل نورغالد ومعه كيرما. توقف فورا، لاحظ التوتر. الهواء مشحون بين لونر وأريليا. نظر إلى كيرما وقال بلهجة آمرة: ادخلي الكهف. ثم التفت إليهما وقال بصرامة: لن أسمح لكما بإثارة المشاكل هنا. قال لونر ببرود: لا مشكلة لدي. ثم أمسك بيد غلوريا وجرها إلى الداخل. نظر نورغالد إلى أريليا وقال: وأنت؟ ترددت ثم قالت: لا أعلم. قال لها: اتبعيني، فتبعته ودخلا. ساد الصمت للحظات، ثم نظر نورغالد إلى لونر وسأله مباشرة: هل صحيح أنك قتلت شقيق هذه الفتاة؟ أجابه لونر دون تردد: نعم. ثم أضاف ببرود: ولن يرتوي غليلي حتى أقتل والدها وكل عائلتها. تغيرت نظرة نورغالد وقال: غريب، لم أشعر بالحقد منك من قبل. لماذا يفوح الآن؟ ما الذي يدفعك لهذا؟ قال لونر: اسألها. اتجهت الأنظار إلى أريليا، لكنها بقيت صامتة. حينها بدأ لونر يسرد القصة. استمع نورغالد بصمت ثم قال: إذن زوجتك الشمسية خانتك وتزوجت شقيق هذه الفتاة. تجمد لونر لحظة ثم قال بحدة: كيف عرفت أنها شمسية؟ لم أخبرك بذلك. أجابه نورغالد بهدوء: لأنني وولدك نتشابه في الدم المختلط. اتسعت عينا لونر: تعلم عن ولدي أيضا؟ ثم قال بدهشة: أنا أعرف النجميين، لكن لم أقابل أحدا يستبصر بهذا الشكل. قال نورغالد: والدتك من عرق الثريا، وهو عرق مميز. ثم أضاف: لكن جدتي من عرق يفوقه تميزا. سكت لحظة ثم قال: على أي حال، تعال معي، ساعدني في تقطيع الأيل وإشعال النار. ثم أشار نحو الداخل: ودع النساء وحدهن. خرج الاثنان داخل الكهف. اقتربت غلوريا من كيرما وقالت بلطف: أنت مصابة، دعيني أساعدك. ثم شقت نصف عباءتها وبدأت تلف بها ذراع كيرما. من الخارج سمع صوت لونر وهو يقول: لن يتبقى شيء من عباءتك إن استمريت بتمزيقها لكل جريح. نظرت كيرما إلى غلوريا وقالت: عباءتك غير كاملة. ثم سألتها: هل التقيتما بجريح في طريقكما؟ أجابت غلوريا: نعم، كانت هناك فتاة كسر بعض الغيلان يدها. ثم ابتسمت. ساعدها لونر وربط يدها وأضافت: أظن أن اسمها سيفا. تغيرت ملامح كيرما فجأة وقالت بدهشة: حتى سيفا التقيتما بها؟
ثم تمتمت: لم يتبقى إلا غيلان الجبال، جاء صوت لونر من الخارج، وهؤلاء سأزورهم أيضا. قالت كيرما بسرعة: إياك، إنهم همج ومتوحشون. سألها لونر وقائدهم: هل هو مثلهم؟ قالت: أقل همجية، لكنه لا يحترم إلا القوة. ابتسم لونر وقال: وأنا سأريه إياها. قالت كيرما بقلق: لكن احذر شقيقه، إنه وغد ومتوحش. رد لونر: اعتدت على هذا. ثم أضاف بنبرة ساخرة: معي رفيقة ليست وغدة، لكنها أكثر وحشية منه. تدخل نورغالد من الخارج وقال: أتقصد تلك الفتاة التي كانت معك؟ قال لونر: نعم. في تلك اللحظة رفع نورغالد رأس الأيل المقطوع ورماه نحو لونر. حاول لونر التقاطه لكنه فشل. سقط الرأس وسقط معه لونر أرضا. ثم قال نورغالد ببرود: اعمل بصمت. وتابع بنبرة تحذير: وإياك أن تذكرها بسوء أمامي. في الخارج قام لونر ونورغالد بإشعال النار، وبدأ في تجهيز اللحم لشوائه. داخل الكهف أنهت غلوريا ربط جرح كيرما بعناية. نظرت إليها كيرما بابتسامة خفيفة وقالت: لم أكن أعلم أنكم لطيفون إلى هذه الدرجة أيها البشر. ابتسمت غلوريا وقالت: وأنا تفاجأت بلطافتك. ثم فجأة نظرت حولها بتعجب وقالت: لكن، ثم أشارت بيدها: لماذا المكان متسخ هكذا؟ يجب أن ننظفه. ثم أضافت وهي تنظر إلى الأرض: انظرا، العظام تملأ المكان. قالت أريليا ببرود: هو يعجبه هذا المنظر. قالت كيرما مباشرة: إذن سأساعدكما. في الخارج سمع صوت لونر غريب: أميرة تنظف مكانا. ثم أضاف بسخرية: أم أنك تتدربين على مهام الزواج يا كيرما؟ نظر إليه نورغالد بحدة وقال: ألم أقل لك اصمت ودعهم شأنهم؟ لكن قبل أن يكمل دوى صوت صرخة من الداخل. كانت غلوريا. ثم قالت بدهشة ممزوجة بالفرح: ما أكبرها. ثم أضافت ببراءة: لكنها لطيفة. كانت تنظر إلى دودة نورغالد. بعد برهة اجتمعوا جميعا حول النار، تناولوا الطعام، ثم جلسوا يتحدثون. قال نورغالد موجها كلامه إلى كيرما: سأسمح لك بالصيد هنا. رفعت نظرها إليه وقالت: لكنني وحدي لا أستطيع، لن أصمد أمام هذه الوحوش. فقال نورغالد: وأنا لن أثق بقومك. ثم أضاف بجدية: وإن دخلوا هنا واصطادوا بجشع ستنقرض الحيوانات. فكر لونر لحظة ثم قال: ما رأيك أن أتولى أنا التفاوض؟ أكون رسولا منك إليهم وأجد صيغة مناسبة. نظر إليه نورغالد وقال: أراك تتحدث بصيغة الجمع. قال لونر: أقصد كل قبائل الغيلان. ضيق نورغالد عينيه وقال: أنت تريد استغلال الأمر لتلتقي بهم. ابتسم لونر وقال: لن أنكر ذلك. ثم أضاف: لكن ربما تكون هذه بداية وفاق بينكم. وتابع: وعلى أي حال لن يتم أي اتفاق دون موافقتك. ثم التفت فجأة إلى أريليا وقال: أخبرينا، ما الذي حدث معك؟ ثم أكمل: سمعت أنك سقطت في الشلال ولحقت بك والدتك وذلك الكاهن الوغد، لكن لماذا؟ وما الذي حدث؟ شهقت أريليا وقالت بصدمة: أتقصد أنهم نزلوا بعدي إلى هنا؟ أجابها لونر: نعم. تغيرت ملامحها ثم بدأت تسرد ما حدث. ساد الصمت ثقيل خانق بعد أن أنهت أريليا رواية قصتها. الصدمة كانت واضحة على وجوه الجميع.
قال لونر وهو يفكر بعمق: هذه الطقوس وهذه التضحية. ثم رفع نظره وقال: تشبه تماما كهنة المناطق الملعونة. وتابع: وبما أنه نزل إلى هنا ولحق بك فهو يعرف هذا المكان جيدا. ثم شدد: ولا بد أن له صلة بكهنة هذه المنطقة. توقف لحظة ثم سأل: لكن لماذا؟ لماذا يريد أن تضحي أمك بك؟ وما غايته؟ تدخل نورغالد وقال بهدوء ثقيل: هو يحاول تقليد لعنة قديمة. ثم أضاف: لعنة حدثت قبل 7000 عام. اتسعت عينا لونر. أكمل نورغالد: يريد أن يجعل المنطقة حول الشلال ملعونة. شهق لونر فجأة وقال: الآن فهمت. ثم أكمل بسرعة: يريد منع أي أحد من العبور إلى هذا المكان. ثم توقف وقال بقلق: لكن لماذا؟ صمت لحظة ثم همس: هل علم بخطتنا؟ ثم هز رأسه: لا، في ذلك الوقت لم نكن قد أسقطنا الحكم بعد. ثم قال بتركيز: لا بد أنه علم بخروجي من الغابة الملعونة فخشي أن يتكرر الأمر هنا. رفع نظره وقال بجدية: هذا خطير، سيبحث عنك. ثم سأل مباشرة: لكن من يعلم بوجودك هنا؟ قال نورغالد: لم يرها سوى غيلان الجبال، ولم يرها أحد غيرهم. ثم أضاف: ولا أظن أن لهم صلة بشمال النهر. قال لونر: على أي حال يجب أن تعودي معنا إلى مملكتنا، لا يمكنك البقاء هنا. نظرت إليه آريليا بعينين فارغتين وقالت بصوت منخفض: وأعود إلى من؟ لم يتبقى أحد من عائلتي. سكت لونر لحظة ثم قال: سنتحدث في هذا لاحقا. ثم التفت إلى كيرما وقال: متى سننطلق؟ أجابته: الآن. لا أريد أن يقلق علي شقيقي. نظر لونر إلى غلوريا وقال: وأنت ستبقين هنا؟ فقالت بسرعة: لا، أريد أن أذهب معكما. قال بحزم: لسنا في نزهة، لن أخاطر بك. تدخلت كيرما وقالت بثقة: هي تحت حمايتي، لن يؤذيها أحد. ثم أضافت بحدة خفيفة: هيا لننطلق ولا تكثر الكلام. نظر إليهم نورغالد بصمت ثم غادروا. لونر، كيرما، وغلوريا تركوا خلفهم جبال الهلاك وانطلقوا نحو جبال الغيلان. ننتقل بالأحداث إلى مملكة الشمس، المنارة، قاعة السنة الثانية، جناح الطب. كان النقاش محتدما، الأصوات منخفضة لكن التوتر واضح. رفعت هيجيا كوكب الطب نظرها وقالت: تفضلي يا بنيتي. ثم أضافت: أخبرينا عن رأي والدتك بخصوص مرض شمس المغيب. وقفت أيلورا ببطء وفي عينيها ظلال ذكريات حزينة. ثم بدأت: كانت والدتي. توقفت لحظة ثم تابعت بثبات: كانت والدتي تبحث عن علاج للأمراض العضال. وأضافت: وكانت تحمل فكرة مختلفة، ليست كمن يميل إلى التفسير العلمي فقط، ولا كمن يفسر كل شيء على أنه لعنة. ثم رفعت رأسها وقالت: بل كانت فكرتها وسطية بين الوجهتين. ساد الصمت والأنظار كلها تتجه نحوها. وقالت: وهذا يجيب على سؤال مهم، لماذا لم نسمع عن هذه الأمراض خارج مملكتنا؟ وأيضا في إقليم الكسوف لا ينتشر هذا المرض. ثم أوضحت: لأن بنية عرق الشمسيين مختلفة، أجسادهم مرتبطة بالشمس، لكن الأمر أعقد من ذلك، فالشمسيون أنفسهم منقسمون إلى أعراق، وكل عرق له احتياجات مختلفة من نور الشمس. ثم تابعت:
بل تختلف احتياجاتهم حسب مرحلة الضوء. فمثلا عرق الفجر يحتاج إلى نور الفجر أكثر من غيره، وهذا ينطبق على باقي الأعراق، كل حسب مرحلته. ثم قالت: سوف أعطيكم مثالا حيا. نظرت نحو أوريسا وقالت: هل يمكن أن أسألك يا سمو الأميرة؟ في تلك اللحظة اشتعلت عينا آريا غضبا، لكن أوريسا شقيقتها الكبرى طبعا رفعت يدها بإشارة حازمة: اصمتي وإياك أن تنطقي بحرف. ثم وقفت وقالت بالثقة: بالطبع، تفضلي واسألي. نحن هنا في مجلس علم والجميع سواسية. ابتسمت هيجيا وقالت: ولماذا وقفت يا أوريسا؟ أجابت أوريسا بهدوء راق: بما أن السؤال موجه لي فمن الاحترام أن أجيب وأنا واقفة كما تفعل هي. ابتسمت هيجيا ونظرت نحو آريا وقالت: تعلمي الاحترام والأدب من شقيقتك. ثم أضافت بحدة خفيفة: فهي ورثته من أمها، بينما أنت ورثت طباع والدك. ثم التفتت إلى أيلورا: تفضلي واسألي. نظرت أيلورا إلى أوريسا وقالت: قبل أن تمرض والدتك هل كانت تتجنب نور الشمس وقت الظهيرة؟ أجابت أوريسا: نعم، كانت تكره الحر، لذا اعتادت البقاء في غرفتها وتغلق النوافذ وتعتمد على التكييف المائي. نظرت إليها بدهشة: ولكن كيف عرفتِ؟ قالت أيلورا بثقة: هذا ما كنت أتحدث عنه. ثم التفتت إلى الجميع وقالت: كلنا نعلم أن العائلة الحاكمة تنتمي إلى عرق الأوج، وهو عرق الظهيرة. ثم أضافت: وهذا يعني أنهم أكثر الأعراق احتياجا لنور الشمس في هذا الوقت. ثم أنهت بوضوح: ولهذا أصيبت والدتك بهذا المرض. لحظة صمت، ثم بدأ التصفيق. هيجيا صفقت والطلاب تبعوها إعجابا بهذا التحليل، باستثناء آريا التي بقيت صامتة وغاضبة. وقفت أيلورا بثبات ثم قالت: لذلك كانت فكرة والدتي أن يتعرض المريض لنور الشمس في المرحلة التي يحتاجها كي يشفى. أومأت هيجيا وقالت: تفكير منطقي، لكن رفعت أيلورا نظرها وقالت بهدوء صادم: لكن هذا التحليل الذي أعجبكم وصفقتم له كان تحليلا خاطئا. صدم الجميع، ثم أضافت بدقة: أو لأكون دقيقة، إنه تحليل قاصر. ساد الصمت، ثم تابعت: لأن هذه الطريقة لم تفلح مع والدتي. وانخفض صوتها وقالت: وماتت بهذا المرض. ثقل الكلام، وقع على القاعة هذا الكلام الثقيل. وفي تلك اللحظة تحدث أورين وقال، وطبعا أورين هو ابن أخي نصل الفجر بيورن، قال: لدي سؤال. ثم نظر إليها وقال: كيف أصيبت والدتك أصلا؟ عرق الكسوف لا ينتمي لأي مرحلة شمسية، وأنت قلت إن هذا المرض لا ينتشر في إقليم إكليبس. صمتت أيلورا مطأطئة رأسها، وهنا رفعت فريدا يدها وقالت: أظن أن لدي الإجابة. قالت هيجيا: تفضلي. نظرت فريدا نحو أورين وقالت بثبات: لأن هذه الفتاة، وأشارت نحو أيلورا التي تنمرت عليها منذ أيام، هي ابنة عمتك. تجمد أورين وأكملت: والدتها التي نتحدث عنها هي عمتك الكبرى، وهي من إقليم الفجر. ثم أضافت: وكان جد أيلورا وجدك أنت هو كوكب الحرب آنذاك. الصمت تحول إلى صدمة جماعية. احمر وجه أورين خجلا،
ثم التفتت فريدة إلى بيورن الصغير وقالت: وأنت أيضا، هي ابنة خالتك. ثم أضافت: وبما أنها من إقليم الفجر أصلا فلا غرابة في إصابتها بهذا المرض، فهي ليست منيعة منه. ثم جلست. قالت هيجيا بإعجاب واضح: تفسير منطقي. ثم نظرت إلى أيلورا وقالت: أكملي يا بنيتي. قلت إن استنتاج والدتك كان قاصرا، فأين القصور؟ أخذت أيلورا نفسا عميقا وقالت: كانت هناك أفكار تحدثت بها معي والدتي قبل وفاتها، لكنها لم تنضج ولم نصل إلى علاج حينها. ثم رفعت رأسها وقالت بثقة: لكنني أكملت البحث ودرست الأمر وتوصلت إلى نتيجة. تقدمت هيجيا وقالت باهتمام واضح: وما هي النتيجة؟ ثم أضافت بنبرة إعجاب: أخبرينا يا بنيتي، فما أراك إلا ورثت العلم عن والدتك، بل وتفوقت عليها. وقفت أيلورا بثبات ثم قالت: كل الشمسيين باستثناء عرقي الكسوف والظلام يحتاجون إلى نور الشمس. ثم تابعت: لكن كل عرق جسده متحور ليستفيد من نوع معين من أشعة الشمس، فالفجريون لا تستفيد أجسادهم إلا من نور الفجر، وباقي الأعراق كذلك. كل جسد مصمم ليستقبل توقيتا محددا من الضوء. ساد الصمت والجميع يستمع بتركيز. ثم قالت: وعندما يصاب الإنسان بهذا المرض تتعطل هذه الآلية، ويصبح من المستحيل أن يستفيد من أشعة الشمس حتى لو تعرض لها. لذلك نظريا يجب أن نعيده تدريجيا بجرعات شمسية خفيفة حتى يعود إلى مرحلته الأصلية. رفعت نظرها وقالت: لكن هنا الكارثة. لو أعطينا جرعة خفيفة في توقيت خاطئ لن يستفيد منها، لأن نظام الاستهلاك معطل أساسا، وثانيا لأن جسده لا يتفاعل مع توقيت غير توقيته. ثم ضربت مثالا: عرق الظهيرة لن يستفيد من الفجر ولا الغروب. ساد الصمت. قالت هيجيا بإعجاب واضح: تحليل مذهل. ثم سألت مباشرة: لكن أين الحل؟ رفعت أيلورا رأسها وقالت: الحل في بعض النباتات، وتحديدا تلك التي أخبرتني عنها أمي. ثم أضافت: الفكرة هي أن نجعل جسد المريض لا يحتاج أشعة الشمس أصلا. توسعت عيون الحاضرين وأكملت: وهذا يعني أن نجعل تركيب جسده يشابه أحد عرقين، إما عرق الكسوف أو عرق الظلام. ثم قالت: وبما أن مرض شمس المغيب يشابه حالة الكسوف في اللون، فالأفضل أن نحوله إلى حالة تشبه إكليبس. تقدمت هيجيا قليلا وقالت بتركيز: وكيف يتم ذلك؟ أجابت أيلورا: هناك زهرة نادرة ذكر في الكتب أنها توجد في إقليم إكليبس، تدعى زهرة الكسوف. ثم أضافت: حسب ما قرأت وحسب تقديراتي سيكون لها هذا التأثير. ثم قالت: لم أعثر عليها بعد، لكنني أعتقد أنني اقتربت. ثم التفتت نحو أوريسا وقالت بهدوء: وإن شئت نجربها على والدتك. في تلك اللحظة انفجرت آريا، صرخت بأعلى صوتها: كفى! ثم تابعت بغضب عارم: أيتها الملعونة، أتريدين تحويل جسد والدتي إلى جسد ملعون كجسد والدتك؟ أتجرئين على تطبيق تجاربك وتجارب والدتك الفاشلة على أمي؟ لن تبقي في هذه العاصمة يوما آخرا. وقف الجميع، التوتر بلغ ذروته. نهضت هيجيا فجأة وقالت بحدة قاطعة:
لقد نفد صبري، اخرجي، لن تعودي إلى المنارة مرة أخرى، هيا غادري. ثم التفتت نحو أوريسا وقالت: خذي شقيقتك قبل أن أسجنها في المنارة. نهضت أوريسا والخجل واضح على وجهها، تقدمت نحو أيلورا ومدت يدها، صافحتها وقالت بصوت هادئ: أنا أعتذر عما بدر من شقيقتي. ثم انصرفت. نظرت هيجيا نحو راغنر وقالت: وأنت الحق بهما. نهض راغنر وبسمة خفيفة على وجهه وقال: حسنا أيتها الموقرة، كما تشائين. ثم غادر هو أيضا، وبقيت القاعة تغلي بما حدث. ننتقل بالأحداث إلى الغابة الملعونة داخل الكهف. حل المساء والظلام بدأ يزحف ببطء. بعد نقاش طويل بين لوناروبرا وإيلاريا وسول، توثقت العلاقة بينهم، لكن الهدوء لم يدم. نهض لوناروبرا فجأة وحمل سيفه في اللحظة التي وقع فيها نظر سول وإيلاريا عليه. تجمدتا، شعور بالرعب. قالت سول بصدمة: هذا سيف سولاري. ثم ضيقت عينيها، لكن هالته مختلفة، ليست كالسيف الذي أعرفه. قالت إيلاريا بقلق واضح: رائحة الموت تفوح منه. ثم صاحت: إياك أن تقترب منا به. ثم سألته: إلى أين أنت ذاهب؟ ونظرت نحو الخارج: ألا ترى أن الليل قد حل؟ أجابها بهدوء بارد: حان وقت الصيد. قالت سول بدهشة: أي صيد؟ لا توجد طرائد في الليل، وهذا الخارج مليء بالرعب. ابتسم لوناروبرا ابتسامة خفيفة وقال: هو ذا. ثم أضاف: أنا ذاهب لأصطاد ذلك الرعب. سكت لحظة ثم قال بنبرة خفيفة: يكفي، لقد مللت لعب دور الفريسة. منذ آلاف السنين هم الصيادون والبشر الفرائس. رفع رأسه ببطء وقال: حان الوقت ليصبحوا هم الفرائس. فجأة اتسعت عيناه، تسارع تنفسه وتصبب العرق من جبينه، ثم قال بصوت متقطع: موافق. وفجأة هدأ. قالت إيلاريا بقلق: ما بك؟ نظر إليها وقال: الصوت عاد، يقول لي امضي وأنا معك، سأكون بوصلة طريقك. ثم أضاف: لكن عليك أن تنفذ كل ما أقول. ثم قال بهدوء: فوافقت. شهقت إيلاريا وعيناها امتلأتا بالدموع التي لا تظهر، وقالت بصوت مرتجف: إنها أمي فولفا. ثم أكملت بذهول: لكن كيف؟ هل تتحدث إليك بروحها؟ هل يعني هذا أنها ما زالت حية؟ لكن هذا مستحيل بعد كل هذه السنين. قالت سول بهدوء: ألسنا نحن أحياء؟ رغم مرور كل تلك السنين، حتى لو كان وجودنا مختلفا. نظرت إيلاريا إلى لوناروبرا بسرعة وقالت: هل تراها؟ صف لي شكلها. هز رأسه وقال: لا، أنا فقط أسمع الصوت. ثم التفت نحو الخارج وقال: سأخرج، وأنتما راقبا عند مدخل الكهف. إن عدت افتحا لي. ثم خرج. اختفى في ظلام الغابة. مكان آخر مجهول، ظلام دامس، حجرة مغلقة لا يرى فيها سوى وجه أبيض، شعر أسود، يدان مقيدتان، وعينان مغمضتان. ثم انفتحتا، لكن لم يكن فيهما نور، بل ظلام أعمق من الليل نفسه.
وفي عمق ذلك الظلام ظهر مشهد: لونا روبرا يتسلل بين الصخور بصمت كصياد. حينها انعقد الحاجبان بغضب، وفي صمت ثقيل تكلم القلب وقال: امضي أيها البطل، ففولفا ستكون بصيرتك. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.